السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعين قناة أثاث ثقة. خوتنا طلبتوا منا بزاف les modèles في ال pied gazelle. اليوم جبنا لكم خوتنا موديل الغزالة. خوتنا هذا الموديل اللي الله يبارك مخدوم هنا في الجزائر، ولكن متابعينا الأوفياء بأيادي مصرية، الله يبارك المصنع تاعها مصري. وهذا la chambre à coucher صدقوني تحفة تحفة تحفة، خاصة الصبيغه تاعها و la finition تاعها، ومرفوده كامل على الارض ب des vrais pieds gazelle كيما راكم تشوفوا، مخدومة en bois rouge بالخشب الاحمر، وراح تكون متوفرة ثاني باذن الله في ال bois hêtre قريبا. كيما راكم تلاحظوا في l'armoire تاعها هايلة بزاف، surtout le haut تاعها. شوفوا le haut ماشي حاجة في ال simple ولكن خدمة متقونه. تفضلوا ما شاء الله ما شاء الله، من تحت vrai مرفود على الارض، ماشي pied gazelle زواق برك. كيما راكم تشوفوا فيها 3 portes coulissantes، ثلاث ابواب منزلقه. شوفوا le lit تاعها ثاني بزاف هايل. تتمتعوا مع محل اثاث ثقة، ما لكم الا الاعجاب والنشر والاشتراك. شوفوا le haut تاع la tête de lit ثاني بزاف هايلة. Le lit تاعها في متر وستين على متر وتسعين كيما كامل les lits تاع محل اثاث ثقة. La table de nuit ثاني pied gazelle، les deux tables de nuit مخدومين pied gazelle وبزاف متناسقين مع l'armoire. وهاي ليكم la coiffeuse تاعها اللي vraiment تحفة، خاصة بعد les pieds gazelle. طبعا احترام كامل احتراماتنا les pieds gazelle ولهذا الصنع، ولكن هذا la chaise ولا le pouf اللي راهو مهدى معاها مع la chambre à coucher بزاف رائع وبزاف هايل كيما راكم تشوفوا. الخدمة تاعو capitonnage هايل بزاف ومتناسق بزاف مع la tête de lit. خاوتنا كيما العادة بعد ما درنا جولة خفيفة على هذا la chambre à coucher راح نبداو بالتفاصيل تاعها. L'armoire تاعها فيها 2 متر 35 من ال côté لل côté، وفيها 2 متر 50 من الفوق للفوق. هكا خاوتنا وعاليه ما شاء الله. من تحت كيما راكم تشوفوا مرفوده على الارض، فيها هذا le motif اللي في le bas تاعها بزاف شباب. Les trois portes coulissantes، الباب الايمن والايسر كامل en bois، وفي الوسط عندكم هذا l'espace لهنايا راهو miroir في ال naturel كيما تشوفوا هنا في ال côté تاعك فاش مخدومة، جاية خدمات تصميم جد رائع. دركا خاوتنا نشوفوا المحتوى الداخلي تاعها. على اليمين واش عندنا؟ عندنا quatre étagères، ربعه les étagères، خدمة bien finie من الداخل ومن برا. خاوتنا le bas تاعها très solide، خدمته بزاف solide. وتفضلوا خاوتي شوفوا la finition ما شاء الله. بعد ما شفنا الجهة اليمنى تاعها les bien sûr les portes كامل فيهم les poignées، فيهم des poignées. نروحوا للوسط. الوسط عندكم étagère plus هذا l'espace كامل la tringle تاعكم. بعد ما شفنا الوسط تاعها خاوتنا نروحوا نشوفوا الجهة اليسار. الجهة اليسار automatiquement تكون كيما الجهة اليمين. المتابعين الاوفياء تاعنا راهم يعرفوا ككل كبيرة وصغيره على الصناعة تاع بلادنا والصناعة تاع غرف النوم بصفة عامة. على اليسار ثاني عندكم quatre étagères اللي واسعين ما شاء الله ويرفدوا الله يبارك. هكذا خاوتنا الراية تاعها بزاف هايلة وتنغلق facilement، خدمة ما شاء الله. بعد ما شفنا l'armoire تاعنا وشفنا mécanisme تاع الراية تاعها كل حاجة ما شاء الله، دوكا نروحو le lit تاعها. Le lit اللي مخدوم متر وستين على متر وتسعين، مرفود من تحت على الارض ب des pieds gazelle كيما راكم تشوفوا فيه. الخدمة pied gazelle هذيك الله يبارك خاوتنا حاجة صحيحه بزاف بزاف. وعندكم la tête de lit تاعو مخدومة capitonnée بال anti-tache. شوفوا ال capitonnage تاعها شحال متقون، خاصة هنا خاوتي، هنا الله يبارك. والصبيغه تاعها مراية، هاكو تشوفوا في الانعكاس تاع الضوء. ومن الاعلى ترى tête de lit شوفوا الخدمة مخدومة كيما l'armoire من فوق هكذا حبابنا. دركا خاوتي نروحو نشوفوا les tables de nuit. Les tables de nuit ثاني مخدومين avec des pieds gazelle مرفودين على الارض. هاد la chambre هايلة خاوتنا، تستاهل اعجابات. واصلوا اعجاباتكم، واصلوا نشركم، ورانا معاكم خاوتنا. تفضلوا شوفوا مخدومة بالرايه glissante، سما تنفتح facilement وتنغلق ثاني بكل سهولة. فيها هذا les motifs اللي شاهدناهم ثاني في l'armoire في les deux portes تاع اليمين وتاع اليسار. وتاع الوسط ثاني. ها هذا le motif، هاوليك ثاني هنايا هذا le motif تحت ثاني. خوتنا بعد ما شفنا l'armoire، les deux tables de nuit و le lit اللي خرج هايل بزاف، دوكا نروحو لاكثر بلاصة شابه في هاد la chambre à coucher صراحه، اللي هي la coiffeuse تاعها. شوفوا المراية تاعها من الاعلى شحال هايله، مخدومة le même style تاع le lit وتاع l'armoire. هكذا حبابنا، دوكا نشوفوا الخدمة تاع la coiffeuse من تحت واش فيها. فيها les pieds gazelle ثاني avant et arrière، خدمة bien finie avant et arrière. ناكد لكم على هذا الامر كما راكم تشوفوا، surtout هذا ال design اللي راهو هنا اللي شفناه même في les kits تاع le bois hêtre. عندكم فيها deux tiroirs على اليمين و deux tiroirs على اليسار، plus un seul tiroir لهنا في الوسط، وكامل خاوتنا بال rails glissantes كيما راكم تشوفوا فيها. كامل les tiroirs خاوتنا خدمة تاعهم bien finie ويتفتحوا بكل سهولة ويرفدوا ما شاء الله. Plus هاد la chaise، la petite chaise هذه ولا le pouf هذا اللي يجي مع la coiffeuse، خدمته capitonnée هايلة كما قلت لكم. Même خاوتي في ابسط الاماكن فيه التصميم. شوفوا خاوتنا التصميم، خدمة متقونه خاوتنا، الله يبارك خاوتي. السعر تاع هاد la chambre à coucher موديل الغزالة هو 15 مليون و800، 15 مليون 800، 15 و800 بالنقل والتركيب مجاني ل 48 ولايه. متابعينا الاوفياء خوتنا، ما تنساوش الاعجاب والنشر والاشتراك في القناه. ان شاء الله خوتي يوميا راح تشوفوا معنا des modèles جدد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما ننساوش خاوتي le pack promotion اللي فيه sommier، coffret، matelas des 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. خاوتنا هذا le pack راهو l'affaire تاع l'affaire. وعندكم ثاني le pack des 25 اللي السعر تاعو 3 ملايين برك. واش فيه؟ يختلف في ال matelas برك، فيه matelas des 25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند و sommier coffret. نشكركم خاوتي على متابعة هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.